Bonsoir tout le monde, je me présente Rachid Younes, psychologue clinicien ici sur Casablanca. اليوم جيت نعطي quelques informations نصحح بعض المغالطات اللي واقعين فيهم بعض الناس au niveau دي بافيت او الكمامات اللي ولاو اجباريين اكطوالمون ان الانسان يديرهم. غادي نعطيو الانواع ديال هاد لي بافيت، الطريقه ديال الاستعمال ديالهم بيان سور، ونشوفوا واش هاد لي بافيت effectivement كيف ما تيعتقدوا بعض الناس انهم تيقدروا يصبنوهم وتيوليو ستيريل. بالنسبه لي بافيت، كاين لا بافيت اللي هي فيها البيض والازرق اللي تيكون الازرق على برا والبيض لداخل ديالها، وكاينه لا بافيت اللي هي بيضه كامله بيان سور، وكاينه اوسي لا بافيت اللي هي تصنعات صنع محلي ديال الثوب اللي صنع الانسان، اللي هو ما قدرش يتوفر على لا بافيت او لا ملي مشى لقاها ما كايناش، واضطر انه يصنع اون بافيت بصنع محلي بالثوب عادي. واش هاد الثوب الا صبنو واش هاد الانسان تيقدر انه يحميه او لا؟ بالنسبه لي بافيت اللي كيف ما قلنا اللي فيها الزرق والابيض، الزرق تيكون على برا والابيض تيكون من داخل بيان سور، تنهزوه من الخيط ديالو اولا من هذاك اللاستيك اللي تيكون فيه بيان سور، وتيكونوا يدينا معقمين ومغسولين قبل ما نهزوه، سواء في لوتيليزاسيون ملي تنبغيو نديروه اولا ملي تنبغيو نحيدوه بيان سور. اوسي كاينه لا بافيت اللي هي بيضه كامله، توجور لا ميم يوتيليزاسيون في البلاصه اللي هي تتقدر فيكون فيها الخيط اولا هذه هي اللي تنهزو منها توجور، وجامي تنقيسو هذيك البلاصه اللي تنديروها على نيفنا وعلى فمنا. لودخ شوز هما الناس اللي هما اضطروا انهم يديروا كمامات ديال الثوب عادي. هاد الثوب واخا تديروا اون سول فوا باغ اكزومبل خاصك تلوحو اوتوماتيكمون، باسكو ميم سي تصبنو واخا تصبنو تيبقى يغارد هذوك لي باكتيري وتيبقى محافظ على دوك لي باكتيري اللي هما فيه، لانه هو ثوب عادي ماشي صالح انه يتعقم. وملي تيبغي يعقمو ميم لو ميدسان باغ اكزومبل اللي كيستعمل هذيك اللبسه كامله اللي فيها الواقي، ملي تيبغي يعقمو ما تيديرش يصبنو، مي تيديه اون سال دو ستيريليزاسيون بواحد الدرجه ديال الحراره باش تيقدر يعقمو كامل من دوك لي باكتيري ومن دوك الميكروبات اللي تيكونوا لاصقين فيه. سكي فو دير باش يقدر يتعقم الثوب خاصو واحد المسائل اللي هي تتطلب واحد درجه الحراره باش يقدر يتعقم. بالغ من الاحسن ان هاد الناس الا اضطروا انهم يستعملوا واحد الثوب في بلاصه لا بافيت اون اتوندون باش يشريو لا بافيت اللي هي عطاتها الوزاره اللي فيها الزرق والابيض اولا ديك اللي بيضه كامله، اون اتوندون هاد الناس هادو هذاك الثوب اللي هما غيستعملوه غادي يستعملوه اون سول يوتيليزاسيون ومن بعد يقدروا يلوحوه بيان سور. وباش يقدر يتخلص من هذيك لا بافيت توجور يكون ديما يدو معقمه ملي يبغي يحيدها، ويحيدها من الخيوطه بيان سور، يحيدها من الداخل لبرا داكوغ، ويديرها في بلاستيكه ويسد عليها مزيان باش حتى هذاك الانسان ولا داك العامل ديال النظافه اللي غادي يجي من موراه حتى هو ما يتعداش بلو فيروس الا كان بورتور دو فيروس، او ما يعاديش نفسه، وحتى هو يكون حتى هو تكون عنده الوقايه اللازمه ملي غتسد انت ديك البلاستيك على هذيك لابافيت. فوالا، هذه بالنسبه للتيبولوجي او الانواع ديال لي بافيت وطريقه ديال الاستعمال ديالو. نوبليي با بان المغرب حاليا بزاف ديال لي جون ملي سمعوا بان عندنا لو مونك ديال لي بافيت، بزاف ديال لي جون في طنجي وبزاف ديال الوزينات بداو حاليا لا فابريكاسيون ديال لي بافيت، وغادي توصل للناس كاملين وغادي تبدا توزع بارتو بيان سور باش ما يكونش لو مونك في لي بافيت. يعني بالنسبه للناس اللي باقيين ما وصلوهمش غادي توصلوا بهم، لانهم غادي يتفرقوا على كاع المحلات التجاريه وكاع لي فارماسي ايتو، يعني كل شيء غادي يكون عنده لا بوسيبيليتي انه يستعمل هاد لابافيت. هاد لابافيت راه كيستعملها غير الانسان اللي هو تيخرج من الدار باش يقضي بعض المسائل، وملي كيرجع كيف ما قلنا تيحيدها بواحد الوقايه اللازمه وهو ستيريل ومستيريليزي يديه بيان سور وغاسلهم بالصابون. بالنسبه عاوتاني المغرب ملي لقى بان عندنا ان بروبليم في لي زاباري ريسبيراتوار، يا دي جون اللي هما مهندسين اللي حاليا داروا ويزون كريي ايزون بو كريي واحد لاباري ريسبيراتوار بيان سور اللي يقدر يتكريا بزاف من هاد لي زاباري باش يقدروا يعاونوا البلاد au نيفو ديال لي زاباري ريسبيراتوار. Alors voilà, هذه c'était juste des informations على الكمامات، الانواع ديالهم، la possibilité de les utiliser، بانها ما تتصبنش بيان سور وتعاود تستعمل